لقاو عندها محادثة خاصة بينها وبين الحساب الاجرامي. هادشي ماشي من عندي وماشي في تليفونها ومن حسابها الرسمي. هي همزه mon bébé اللي هو الحساب الاجرامي. شوفوا الموضوع ديالها، هذه الصورة ديال راجلي، ديال من هذه؟ خرجي كذبيني، خرجي قولي ما لقاوهاش في تليفونك. ولا خرجتي كذبتيني فانت كتضربي بمحررات رسمية وكتضربي بمحررات ديال الفرقة الوطنية. شوفوا الموضوع الناس، انا اقسم بالله العظيم كنهضر معاكم انا في التبوريش. علاش قلتي انت بانه كتواصلي مع الحساب فقط في المعايدات وكيبارك لك، ولكن كنخاطبك كأم وكامرأة، علاش جبدي تصويرة راجلي؟ صورة راجلي اش كدير عندك في الحساب مع الحساب الاجرامي؟ اللي راسلها. محادثة بيناتهم. اللي راسلها. بغض النظر ما عرفتش انا، وما عارفين المحادثة بيناتهم احسن مني. هذه الخبرة اللي كاينه في الملف. سعيدة، اش كاين في المحادثة؟ انا نقول لكم دابا الملف شتوه باسم صاحب الجلاله، باسم جلاله الملك وطبقا للقانون، ماشي باسم سعيدة، باسم جلاله الملك واي منطوق ديال الحكم. كتقولي ما لقاو عندك والو، غنعطيكم المحادثة شنو فيها. شوفوا الصورة ديال الزوج ديالي، كتقول لي شوف راه راجلها كيبيع الحوايج وراه ساكن غير مع الدراري بيت واحد، اويلي مسكينه ومالها على هاد التزويجه. راجلها هذاك الطليق ديالي زعما ولدو كيدعي، دا ولدو وكيدعي فيها. قال لي انت شرفتي عاد كتعاندي، يعني هنا كتنعتني بالشرفه بالمعانده، وعاد كتقول لهم، كتقول لي هنا صوري بالغلط. واش كانوا كيهضروا مع بعضياتهم وقطعوا؟ انا نبغي نسولكم قدام، عافاكم الاخوان ركزوا معايا، هذا راه دليل مهم جدا، وجاوبوني الا كنت كاذبة، جاوبوني كصحفيين ومازال عندكم الحق الاسئلة. اشنا هي هاد الثقة؟ شوفوا معايا، انت فنانة كبيرة وعندك حساب رسمي موثق، شنو هي هاد الثقة اللي غادي تجمعك مع حساب اجرامي؟ شنو هاد الثقة؟ انت كتهضري معاه كتقول ليه هذا راجلها كيبيع الحوايج في نيويورك ساكن معاها، هذا راجلها، يعني déjà كنتي هاضره معاه. شوفي شنو تمسح وشنو تحط. واش فهمتوني ولا لا؟ ملي كنشارك محادثة مع واحد اذا قريب ليا، اذا كنثيق فيه، ملي كنشارك معاه الحياة وكنستبيح الحياة ديال فنانة اخرى بحالي بحالها، علاش؟ سعيدة، شنو كان الهدف؟ اش درت ليك؟ خصني نعرف اشنو درت ليها. شنو كان الهدف من انا قدامكم كنسولها دابا وكتشوف فيا، فين عمري ضريتك ولا حطيتك ولا انا هضرت عليك؟ علاش؟ انا كنخاطب الفنانة عباد الله، واش كتسمعوني؟ كنقول لها اش جاب تصويرة راجلي عندك بينك وبين الحساب الاجرامي؟ اش جاب تصويرة ولاد؟ اش جاب الهضرة على ولادي اللي قاصرين تهضري عليهم؟ ولدي راه مراهق، ولدي الكبير ديك الساعة راه عنده 9 سنين ودابا راه مراهق كيفهم كلشي. القضية خارجه القضاء راه واصلاه، واخا انا ولادي دايرة لهم مراقبة لانهم قاصرين على السوشيال ميديا، ولكن ولادي كيمشيو للمدرسة، الناس كيهضروا معاهم، فطبيعي. علاش انت ام؟ انا ماشي ام، انت عندك ولاد، انا ما عنديش ولاد. انا واحد الحاجة الاخوان، انا بسبب هاد المحادثة هادي ويا ريتها بقات في التليفون ديالها وديالو، قولوا لي فين تحطات نفس المعلومات بنفس الصورة بنفس هادشي كامل تحط في الحساب الرسمي ديال الحساب الاجرامي، واللي من وراه كان تبعات. ما كنعش، كنبكي الليل، وليت عايشه في الخوف، عايشه كنشوف شنو عاوتاني غيصبح عليا. واخا انا حاضيه راسي وحاضيه جلايلي، كنعرف راسي ما كنديرش شي حاجة اللي غتخل بالحياة، وانتم متابعيني من 2006، 18 سنة ديال ال domaine، نولي انا كنتحط بهاد الطريقة. علاش؟ علاش تستبيحي حالات حياة فنانة اخرى؟ علاش؟ شنو درت ليك؟ شنو درت ليك وكتنكري هاد الدليل؟ هذا راه غير دليل واحد عافاكم الاخوان، لانه ما بغيتش نبقى الى شوف بغض النظر داكشي اللي لقاو عندك الفرقة الوطنية، انا ماشي شغلي، ما كنهضرش على ناس اخرين وما غندافعش على واحد اخر، كل معزة كتعلق من رجلها كاينه. فانا هادشي بالاضافة لاش؟ بالاضافة الاعترافات ديالهم على بعضياتهم اللي هما المتهمين اللي كانوا في الملف، وزيد عليهم خاصكم تعرفوا بانه جوج من المتهمين وانتم كتعرفوهم بلا ما نقول الاسماء لانهم دوزوا العقوبة ديالهم، الله يغفر لهم، انا مسامحاهم الدنيا واخره. السيدة اللي جات من لا السيدة اللي جات من اللي كانت في البرتغال وجات للمطار، السيدة اللي كتبيع الحوايج، انا بدون ما نقول، ولكن هذيك شدوها على غفلة في المطار. والذراع الالكتروني اللي هو الهاكر ديال هذا الحساب الاجرامي، حتى هو شدوه على غفلة. شنو لقاو عنده؟ حيت هي واختها ملي بغا يمشيو للفرقة الوطنية، هما راه ماشي غبيات، هما تبارك الله بداك الذكاء ماشي غبيات. هما فين مشاو؟ غيمشيو غادي يحيدوا، ما غيفتحوش الحساب في تليفونهم. ماشي شي انت غادي عند الفرقة الوطنية غتمشي تدخل وانت فاتح الحساب في تليفونك، لا. بس دير التليفون في شي نمره. فملي مشيتو الفرقة الوطنية من 2017 كانوا بزاف ديال الضحايا، خاصكم تعرفوا انا راه كانوا بزاف، راه من 2017. قولوا لي شكون اول مشتكي؟ كانت سلطانه وكان جواد قنانه. قلت انا من 2017 الاخوان الشكايات ديالهم شتم شكا ولكن ما بان والو. قلت انا غنمشي نشكي ما تصنت العظام وسكت. تعيطوا لي الفرقة الوطنية كما قلت لكم، وانا ماشي معكم نقطة بنقطة. فتنا موضوع الشكاية وهضرنا على موضوع الدليل، وهذا دليل بين، وما تقولوش لي هذه راه محادثة عادية. انتم بانت لكم هذه محادثة عادية مع حساب اجرامي، لا غد لي تحطت هذه المحادثة في الحساب نفس الموضوع، انه راه سعيدة راجلها ها هو بالصورة وهو فاعل وتارك وكيدير. علاش؟ ولدها كيبكي وخلاتو طليق ديالها. علاش؟ علاش؟ ديها فنك، اش بغيتيني انا؟